حيره واش ديري لوليداتك في القهوة؟ جيبي زوج حبات بيض، زيدي لهم رشه تاع الملح والسكر و la vanille، خلطيهم شوية بال fouet، ومن بعد نديروا علبة تاع yaourt nature ونعمروها بالزيت ونخلطوهم كامل كيف كيف. من بعد نضيفوا لها زوج كيسان تاع الفرينة وكيس خميره كيميائيه، ومن بعد نخلطوهم كامل كيف كيف، وراح نضيفوا لهم شوية مبشور الليمون وحفنه صغيرة تاع les myrtilles اذا كانوا عندكم اللهم بارك، ما كانوش عندكم ديروا شوية تاع الزبيب، راكم عارفين باللي ملاح للذاكرة. نخلطوهم كامل كيف كيف ونعمروهم في les moules تاع الكب كيك اللي نكونوا درنا فيهم les كيسات. من بعد نوجدوا ال crumble اللي نديروا فيه السكر والزبده والفرينه و la vanille، نخلطوهم كامل كيف كيف، ومن بعد نديروه كطبقه من الفوق بعد ما نزيدوا حبيبات من les myrtilles، لانه كي يطيبوا راهم رايحين يطلقوا هذيك العصاره تاعهم ويجوا بزاف بنان. نزيدوا فوقهم ال crumble ونديروهم يطيبوا على فرن مسخن من قبل حتى يحمروا لنا ويطيبوا لنا مليح ونخرجوهم. شوفوا، ما تقدروش تصبروا وتخليوهم يبردوا، على بالي بلي راكم رايحين تاكلوهم وهما سخونين، بزاف سهلين وبزاف بنان، لازم تجربوه.